طيب تعال نشوف شيرين عبد الوهاب مالها؟ بقالك اوعي فترة تقولي لي عملت حاجة. لا كانت كيوت هالمرة. طب الحمد لله. عملت ايه بقى شيرين عبد الوهاب؟ بتقول انه سبب خلافها مع مين المرة دي؟ ها؟ روتانا؟ لا من مع مين؟ مع شقيقها بقى، اخوها. هقول لك بقى، لا بس حاجة لطيفة. بتقول لك انه انا سبب خلافي مع اخويا او زعلي معاه انه خيرني بينه وبين جوزي اللي انا كنت متجوزاه، وربنا امر بطاع الزوج الزوجه لجوزها، وانا اسفه على حاجه قلتها لي، وانا ما عملتش لي اي حساب وبعته بارخص ثمن. طيب هو بقى رد عليها قال لها ايه بقى؟ اولا انت اختي الكبيره وامي الثانيه، وانا تحت رجلك، مفيش ام واخت كبيره تتاسف لابنها، انا تحت رجلك وانت تاج راسي، انا بس بعدت عنك عشان اصون كرامتي، والمشاكل ما كانتش يعني مشكله معاكي انت بالذات. فعلا هم الاخوات في الاخر لبعض مهما حصل ومهما كان، وانا شايفه ان هو ده الترند اللي لازم يظهر، مش الترندات اللي كانت قبل كده، انه فعلا الانسان ملوش غير بيته واهله واسرته الحقيقيه. انت ايه رايك انه كل شويه شيرين بتطلع وبتبرر خلافها مع حد معين؟ بصي يعني انا عشان كده في الاول اتضايقت شويه لما قلت لي في حاجه تانية قصه عن شيرين او مش عارف ايه. انا حابب حبا في شيرين وفي موهبه شيرين وفي ابداع شيرين، انا حابب ان انا ما اسمعش حاجه تاني خالص عن حياه شيرين. انا مش عايز اسمع بس غير شغل، غير فن شيرين، غير صوت شيرين، غير اغاني شيرين. يعني دي امنياتي حبا في هذه الموهبه اللي ربنا انعم بها علينا. مش عايز اسمع من شيرين عبد الوهاب بس غير صوتها في اغانيها. اما حياتها ومشاكلها الماضيه وطلاقها واختها واخوها وباباها ومامتها وابنها وبنتها ومش عارف اصحاب، مش عايز لان ده تعبت. اللي ودانا هو ده اللي ودانا في السكه اللي كان هيخلي شيرين تضيع مننا. لكن اللي هيخليني اوافق شويه عن حاجه شخصيه تظهر وبتاع، ان الاشاره اللي في كلام شيرين هنا بتديني رساله معناها يبدو ان شيرين تعود الى صوابها. يبدو ان شيرين تعود الى صوابها، فيا رب سكوب يعني، يا رب تستمر على هذا النهج يا رب، ونشوف لها بقى يعني نبتدي نتكلم على ترندات اغانيها. الله يفتح عليك. اغاني بس، بس كده، اغاني بس يا شيرين يا شيري، اغاني بس، ادينا طرب بس، ادينا مشاعر بس، ادينا غنى بس، وساعتها هيبقى كتير وفايض علينا. لا وكل الناس هتتكلم، ما احنا كل ما تطلع كانت اغنيه كانت بتبقى في حد ذاتها ترند. ان شاء الله ان شاء الله ربنا يهدي لها الحال.